كرمال لما نقلبها بتدق الشقفة بالأرض لحتى تقدر تمسح 100%. إذا بدنا ندورها للفاكيوم كلينر، لكن مثل ما بنعرف في عنا فأسة يلي هي on off، بنحطها على الأون وبتدور. على الشاشة بتحط لنا قد فيها percentage باتري، كم شخطة. هلا فينا دغري نمشي المكنة تبلش شغل بطريقة اوتوماتيك، نكبس على الكلين وهي لحالها بتمشي بتروح مطرح ما بدها. المكنة مثل ما بنعرف فيها 4 مود. أول مود هو الأوتو كلينينج مثل ما عم نحكي. تاني مود هو سبايرل، يعني بيزعم سيستم اسكارجو. ثالث مود هو ادج كلينينج، يعني بيمشي مع الحفة. ثالث مود هو الزيكزاك. هول 3 مود مع الأوتو مود أكيد، يعني صاروا 4 فينا نتحكم فيهم من الريموت كنترول. لكن بس نجيب الريموت كنترول مثل ما شايفين عنا اون اوف، فينا هون نوجهها. في عنا هوم مود وسبوت. بالهوم بترجع على شرجورة إذا كانت قريبة. بالمود فينا ننقل بين المودات، يعني هي رح تكون ماشي اوتو مود، إذا كبسنا على الهوم بتحط لنا هي أو سوري على المود بتحط لنا هلا هي شو عم تشتغل بأي مود. وفي عنا أرقام رح يبينوا على الشاشة، بس تحط لنا 1 يعني هي اوتو، 2 يعني هي عم تعمل سبايرل، 3 يعني ادج كلينينج، و4 يعني زيكزاك. مثل ما عم نشوف هون على الريموت كنترول كمان في كبسة سبوت هي أحلى ما ضلنا ننقل بالمودات. إذا نحن بس بدنا إياها تشتغل سبوت كلينينج عاملين لها شورت كات لدغري نكبسها. خلينا نحكي شوي عن طريقة حط الشارجر. مثل ما قلنا فينا نوصلها دغري باي كيبل للمكنة بشارجورة، وفينا نعمل لها سيستم يلي هي بترجع لحالها على الشارجر. بالنسبة للسيستم يلي هو بيرجع لحاله على الشارجر يلي هي هيدا القطعة، إذا بنشوف لازم تكون السيت اب تبعها لازم يكون، إذا حطيناها تنقول على هيدا الحيط، لازم يكون ميلة الشمال عندها 1 متر فاضي، وميلة اليمين 1 متر فاضي، وقدامها 2 متر فاضيين، هيك لحتى تعطي سينيال قوي وما تحسبكم هي عم ترجع على الهوم تبعها. هيدا السيت اب تبعها يلي لازم هي تكون فيه بالنسبة للشارجر عم نحكي. خلينا نحكي شوي. هيدي المكنة فيها نعمل لها سكادجولينج، يعني فيها تمشي ساعة اللي بدنا. أنا عامل فيديو تاني فيكم تفوتوا تحضروا كيف بنعمل لها سكادجولينج لهالمكنة، بتصير تمشي بحيالله وقت حيالله يوم. أكيد بتطلع من شارجورة وبتمشي. لكن بدنا نحكي شوي سبيكس. هالمكنة بدها تشريج بحدود من 3 ل 4 ساعات لتفول، وبتمشيكم فول تايم ساعة ونص. بتعبي مساحة 200 متر مربع، ولما تخلص يعني لما تصير تقريبا بال 15% الباتري تبعها بترجع على شارجورة لحالها. إذا ما كان في ولا شيء اوبستكل ولا شيء، هي رح تاخد سينيال وترجع لحالها على الشارجر لترجع تشارج. Thank you.